انا لله و انا الیه راجعون. خدا رحمت کنه، خدا بیامرزه انشاءالله. اجرکم علی الله. مجلس دارم اینجا تمام تا ساعت 3 بعد از ظهر دوباره مجلس آغاز می شود. خداوند بابره امام الزمان به همه شما عزیزان و پدران و نوجوانان اجر عظیم هدایت بکنه انشاءالله. و برای
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله. خداوند رحمت کنه ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية وفائه مع الإخلاص والصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. شهادت مظلومانه نایب صدر بلوچستان شیعه کنفرانس حاجی رمضان را خدمت خانواده آن مرحوم و برادران، دوستان و آشنایانش تعزیت و تسلیت عرض می‌دارد. اتحاد تاجران بلوچستان هزاران خود را شریک این مصیبت می‌داند. از خداوند متعال برای مرحوم مغفور بهشت بریم و برای بازماندگانش صبر و شکیبایی آرزو دارد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رحم الله من قرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجه. إنا لله وإنا إليه راجعون. خذ من رحمتك، خذ من بيومك إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
معلوم نیست یک گنجه شد إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. رحم الله من قرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. خذهم برحمتك ناخذهم بيوم إن شاء الله. بر محمد و آل محمد صلوات. بار دیگر دست جنایتکار و خونبار دشمن از آستین ظلم و جنایت برآمد. بهترین و خدمتگزارترین جوان ما مرحوم حاجی رمضان علی را هدف ظلم قرار داد و ایشان را مظلومانه به شهادت رساند و امروز در مصیبت این شهید بزرگوار حاله از غم تمام ملت ما و ملت تشیع را فرا گرفته است و زن و مرد ما امروز مصیبت دارند.
جنایتی بس هولناکی که صورت گرفته ما شهادتی مرحومی را به همه ملت تشیع به همه اهالی بروری بالاخص خدمت و همه خویشاوندان و خاندانش و به همه اقوام و ملت بروری تسلیت عرض می نمایم و از خداوند بزرگ برای اون مرحومی علوی درجات و حسنات خواهانم و برای برادران مصیبتدار و ملت عزیز بروری صبر جمیل و اجر جزیل خواهانم به حرمت الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك
المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات